هاي، ازيكم؟ انا ندى، وفيديو النهارده يعني هما مش هيبقوا فيديو، هما هيبقوا 3 فيديوهات. زي ما انا وعدتكم ان شاء الله هعمل لكم جداول للمراجعه تقدروا ان انتوا تلموا بيها المنهج كله للثلاث سنوات اللي انا بشتغل عليهم في القناه عامه، وهي تانية ثانوي واولى ثانوي وثالثه اعدادي. طب ليه بقى مش بعمل للسنوات الاقل مثلا زي تانية اعدادي واولى اعدادي؟ لان يا جماعه زي ما قلت لكم ثالثه اعدادي زي اولى وثانيه بالظبط، فانتوا تاخدوا الكلام اللي انا هقوله وتبتدوا تطبقوه على المنهج بتاعكم، تشوفوا برده انتوا نظام المنهج بتاعكم ايه، ومجرد بس انتوا هتغيروا اسماء الدروس. فاهميني؟ معظم الجداول دي هتكون على اسبوعين اللي هم الاسبوعين الجايين، فانا ان شاء الله هحاول ان انا انزل الفيديوهات دي يكونوا ورا بعض، يعني يوم ورا يوم ورا يوم، اللي هو بحيث ان هم يبقوا ورا بعض على طول عشان الناس اللي مستعجله عليهم او كده. انا والله على ما فضيت نفسي عشان اقعد ان انا اصور الفيديوهات دي فايه، بس انا جايه بدري والله، ما اتاخرتش برده، يعني اول مره ما اتاخرش، اول مره اجي بدري كده، فتصفيق حار اصلا لحاجه زي كده. المهم ان الفيديو ده هيكون لتانية ثانوي، وباذن الله هينزل، يعني هنفوت يوم وهينزل تاني يوم الفيديو بتاع اولى ثانوي، وهنفوت يوم ينزل الفيديو بتاع ثالثه اعدادي، وبس كده بقى انا عملت معاكم الواجب والصح. طب الفيديوهات دي هتكون لمين؟ هتكون للناس اللي حرفيا يا اما ما فتحوش المنهج خالص من اول السنه، فهم محتاجين يعتبروا ان هم لسه بيفتحوا المنهج، يا اما ناس كانوا ماشيين مثلا بياخدوا دروس او بس ما بيذاكروش ورا المدرسين، او كانوا حتى بيذاكروا في البيت بس بيراكموا او حاجات كده، اللي هو يعني ايه الدنيا بايظه معاهم. لكن لو انت متظبط يا باشا والدنيا معاك ماشيه حلو، الموضوع مش هياخد منك اسبوع، تاخد لك كل يوم ماده تراجعها وتخش تحل. يعني الوقت اللي انت هتضيعه في ان انت تمشي على الجدول ده، لا وفره وخش حل احسن على الامتحانات، وحل اسئله كتير وحل امتحانات، لان طبعا الحل اهم بكتير من المذاكره، بس ما ينفعش ان احنا نكون ابيض في المنهج وندخل نحل، يعني فاهمني؟ فالجدول ده باذن الله زي ما قلت لكم جدول تانية ثانوي معمول على 15 يوم، زودنا يوم. اولى ثالثه اعدادي واولى ثانوي معمولين على 14 يوم. وبرده انا الجداول دي يعني انا بصراحه برده مش فاكره قوي مثلا نظام منهج اولى ثانوي وثالثه اعدادي ايه مثلا الحاجات اللي كانت تنفع تكون مع بعض، المواد اللي ما ينفعش تكون مع بعض. فلو انتوا لقيتوا اي مشكله عندكم في مادتين او حاجتين انا حطاهم مع بعض في الجدول، تقدروا ان انتوا تبدلوا عادي جدا، مفيش اي مشكله. هو جدول بس مجرد ان هو زي يعني ريفرنس كده او حاجه انتوا تاخدوها وتطبقوها برده على اللي يناسب معاكم اكتر، لان في ناس كتير طلبت مني الموضوع ده، مع ان انا شخصيا ما بقتنعش بموضوع الجداول ده، وبحس ان الواحد المفروض يعمل جدوله لنفسه احسن. المهم اتكلمنا كتير قوي، انا حاسه اصلا عايزه اقص الكلام ده كله، احنا داخلين في دقيقتين وانا لسه ما اتكلمتش في الفيديو، فيلا من غير ما اطول عليكم ونبدا الفيديو. اول حاجه هو انا في نظام مراجعتي انا شخصيا بحب ان انا امسك الماده اخلصها، فسواء ان انا زي ما بقول لكم لو انتوا 100 في المنهج امسكوا حرفيا كل يوم ماده، او ممكن ماده لو ماده طويله مثلا فيزياء مثلا ومش مش حابين تاخدوها في يوم واحد، خدوا الباب الاول في يوم والباب الثاني في يوم، وانجزوا نفسكم وخشوا حلوا اسئله احسن، فاهميني؟ لكن مثلا لو انتوا لسه زي ما بقول لكم محتاجين ان انتوا تتكوا شويه على الدروس، انتوا بقى هتبتدوا تشوفوا كل درس لوحده، او مثلا تبتدوا بقى لسه هتحلوا على كل درس لوحده وحوارات كتير كده، فالجدول ده باذن الله يكون مناسب معاكم وهينجز معاكم. برده انا مدياكم في لكل يوم كذا ماده، وبرده يعني انا عارفه منهجي كويس، فوفقت لكم ايه هي الحاجات السهله مع الحاجات الصعبه، والحاجات الثقيله شويه برده حطيت معاها حاجات خفيفه عشان يبقى اليوم معاكم خفيف كده وتعرفوا ان انتوا تمشوا نفسكم كويس. طبعا اللي هيقول لي صوري الجدول واعمليه، انتوا متخيلين منظره عامل ازاي؟ والله العظيم منظرهم يعني مش لطيف خالص، انا اصلا كنت بكتبهم بس حاجه انا هقولها، اللي حابب بقى يجيب ورقه وقلم ويكتب ورايا هيبقى احسن بكتير، لان بجد يعني تصويرهم هم مش جداول، هم مجرد كانوا سكريبت انا بعمله لنفسي، فاهمين؟ اول حاجه ان احنا هنقسم مواعيد مذاكرتنا لمذاكره الصبح ومذاكره بالليل، تمام؟ هنحاول ان احنا الصبح نصحى، مش هقول لكم بدري قوي، ما تصحوش من الفجر يعني، بس نحاول ان احنا يكون عندنا ميعاد مذاكره الصبح وميعاد مذاكره بالليل، لان احنا ما ينفعش ان احنا نجمع مادتين ونذاكرهم مع بعض. زي ما بقول لكم انا في كل ماده مدياكم جزئيه معينه، فالجزئيه دي انتوا هتركزوا عليها، فاهميني؟ فعايزاكم تركزوا عليها في وقت، بعد كده تاخدوا بريك بقى اللي هو الفتره اللي في نص اليوم، بعد كده تيجوا بالليل بقى تذاكروا الماده الثانيه، فتكون دماغكم خلاص يعني عندها القدره انها تشتغل وتذاكر حاجه جديده كانها بتذاكرها لاول مره. اول حاجه زي ما بقول لكم ان انا بحب امسك الماده اخلصها على بعضها، فانا برضو هحاول ان انا اقسم لكم الماده ان هي تكون تخلص في ايام ورا بعض، مش هناخد اليوم ده جزء من الماده دي وبعدين بعدها باسبوع نبقى نفتكر نفتح الجزء الثاني منها، لا احنا هنحاول ايه نخلي الماده تخلص ورا بعضها على طول، ونبتدي نفتح مواد جديده ومواد جديده وهكذا، تمام؟ فاول حاجه هنبتدي بيها هي طبعا ملك المواد كلها، هنبتدي بالعربي. فاول حاجه هناخد اول درسين نحو اللي هم اسلوب التعجب واسلوب الاختصاص، لان هم يعتبر سهلين الى حد ما، يعني لو انتوا حتى بتذاكروهم لاول مره ما تقلقوش، هم سهلين خالص، وتحلوا عليهم بس صفحتين كده اسئله برضو عشان تتدربوا على الاسئله بتيجي ازاي وكده، وبس مش هتحتاجوا منكم اكتر من كده، وده هيكونوا في فتره المذاكره بتاعه الصبح، تمام؟ يعني بجد لو انتوا اجتهدتوا شويه الموضوع مش هياخد منكم ساعه، ساعه ونص، ساعتين حتى كمذاكره للدرسين دول. طبعا انا بتكلم في حته مذاكره من الاول، زي ما بقول كده انتوا على الابيض خالص حرفيا،
يعني فانتوا يعتبر ممكن يا اما هتذاكروهم من الكتاب لو انتوا مثلا سمعتوا لهم شرح قبل كده مع مدرس ولا بتاع، بس عايزين تذاكروا برده من اول وجديد عشان انتوا ما ذاكرتهمش قبل كده، او لو انتوا هتجيبوا شرح من على اليوتيوب وتبتدوا انتوا تسمعوا وبتاع وكده برده مفيش مشكله، اعملوا اللي يريحكم واللي تحسوا ان هو مناسب معاكم على حسب الليفل اللي انتوا فيه. في فتره المذاكره بتاعت بالليل هناخد اول يونت في الانجليزي، وهنبتدي ان احنا مراجعه اليونت عباره عن ان احنا اول حاجه بنحفظ الكلمات بتاعتها كلها مره واحده، يعني هم اصلا بيبقوا درسين تمام، فبنحفظ كلمات الدرس الاول والدرس الثاني بالنوتس اللي عليهم بكل حاجه. يعني على الاقل النوتس دي نقراها، مش لازم ان احنا نحفظها بورقه وقلم، لكن الكلمات طبعا هنحفظها بورقه وقلم. وبعد كده بعد ما نخلص الكلمات نبتدي ان احنا نشوف الجرامر بتاع الوحده دي، وهم برده بيبقوا دارسين جرامر وبيبقوا مرتبطين ببعض، فاهمين؟ يعني بيبقى الدرس اصلا مثلا درس فيه القاعده الاساسيه، والدرس ده بيبقى زي ملاحظات عليه، او يعني قلما لما بيبقى فيه قاعدتين في وحده واحده، وبيبقوا الاثنين سهلين يعني. تاني يوم باذن الله هناخد في فتره المذاكره بتاعه الصبح اول درسين فيزياء اللي هم الكثافه والضغط، وهنحاول ان احنا نركز فيهم جدا جدا جدا، نفهم كل الاساسيات اللي فيهم، نحاول ان احنا نتعلم بجد، نحفظ كل القوانين اللي ليها علاقه بيهم والوحدات وكل الكلام ده، لان الكثافه والضغط الدرسين دول هم الاساس بتوع المنهج بتاعنا كله حرفيا. كل اللي جاي بقى في باقي المنهج حرفيا هو عباره عن تطبيقات عليهم بس مش اكتر. فلو احنا فهمنا الدرسين دول وتاسسنا فيهم كويس وفهمنا شرحهم كويس وذاكرناهم كويس وحفظنا قوانينهم كويس، كل اللي جاي بقى هيبقى سهل معانا، هو بيبقى مجرد تطبيقات عليهم وشويه قوانين زياده. وفتره المذاكره بتاعت بالليل هناخد فيها اليونت الثانيه في الانجليزي. انا زي ما بقول لكم بحب اخد الماده ورا بعضها ورا بعضها، فالانجليزي هنحاول ان احنا كل يوم كده او يومين ناخد لنا يونت عشان نخلص على طول. اليوم اللي بعديه هناخد اسماء الافعال عربي، برضو درس عربي، وهناخد معاه اللي هنبتدي بقى في البلاغه تمام. فهنبتدي ان احنا هناخد الاسلوب الانشائي كل الاغراض بتاعته اللي هو الاستفهام والنهي والامر، هنبتدي ان احنا ناخد الاغراض بتاعتهم. هو اصلا يعني يعتبر كلهم اغراضهم ثابته، يعني لو خدنا واحد خلاص يعتبر خدنا الباقي، هنبتدي بس ان احنا نقراهم كده ونعرف معناهم، وهم اصلا كده كده بيبقوا مش حفظ قوي، هي الفكره ان احنا نفهم معنى البيت وهنعرف نطلع الغرض من البيت ده ايه على طول. ده في فتره المذاكره بتاعت الصبح. فتره المذاكره بتاعت بالليل هناخد فيها يونت 3 في الانجليزي، وعلمتكم بقى ازاي نذاكر كل وحده في الانجليزي. اليوم اللي بعد كده هنبتدي ان احنا ناخد الثلاث دروس اللي هم بتوع التطبيقات اللي هم على الضغط في الفصل الاولاني في الفيزياء. يعني يعتبر هنخلص الباب الاول في الفيزياء، ولو احنا جامدين قوي بجد وعايزين بقى خلاص نقفل الدنيا نحل امتحان عليه ولا حاجه بعد ما نخلصه، اللي هو امتحان بيبقى في كتاب الامتحان ده، بيبقى امتحان على الفصل هيلم لنا الدنيا حرفيا، وحتى لو غلطنا فيه كتير مفيش مشكله، الاحسن ان احنا اصلا نغلط فيه فنعرف غلطاتنا، فنعرف مثلا لا احنا عندنا مشكله في الدرس ده فنروح نراجع عليه تاني مش عارف ايه. واي غلطه احنا بنغلطها ما نزعلش عليها، لا بالعكس نعتبر ان هي دخلت في حسابنا، ان هي بقت حاجه احنا غلطنا فيها فتعلمنا منها، فباذن الله مش هنغلط فيها تاني، ويكون عندنا كشكول بنكتب فيه الغلطات بتاعتنا، او على الاقل بنعلم على الغلطه بتاعتنا جوه الكتاب عشان نرجع لها تاني باذن الله في المراجعات. زي ما بقول لكم في فتره الصبح خدنا 3 دروس فيزياء، وبصراحه انا حاسه ان هم برده هيبقوا حاجه تقيله شويه، بس احنا يعني هنيجي على نفسنا شويه وهنجتهد فيهم، عشان احنا بالليل هيبقى عندنا بس مراجعه اول درسين فرنساوي او اي لغه تانية عندكم. هم عامه اللغات التانية بيبقى معظمها تقريبا 6 دروس، يعني ده على حد علمي، يعني عند الفرنساوي 6 دروس تمام. هناخد اول درسين هنحفظ بس الكلمات على السريع، حتى مش شرط ان احنا نحفظهم كتابه، لو انتوا بتحبوا تحفظوا كتابه براحتكم، ما بتحبوش تحفظوا كتابه عايزين تحفظوا بالنطق بس مفيش مشكله. هي اهم حاجه طبعا تعرفوا تفرقوا بين المذكر والمؤنث وتصريفات الافعال والقاعده اللي بتكون سهله جدا طبعا. اليوم اللي بعديه هنبتدي ان احنا في فتره الصبح خلاص كده هنفنش الفيزياء، وهناخد اخر فصل فيها اللي هو فصل الغازات. وبجد انا شايفه ان هو ما يستحقش خالص ان هو يتاخد فيه اكتر من يوم، هو ممكن ياخد مننا فتره طويله، احنا ممكن نقعد بالساعات نذاكر فيه، بس هو بجد محتاج ان هو يتلم في يوم واحد على بعضه، لانه مش مستاهل كل ده. مجرد ان انتوا بتاخدوا الدرس بتاعه بتحفظوا القانون اللي عليه وبتخشوا تطبقوا على القانون، بتلاقوا كل الاسئله بتتحل بالقانون، انتوا تقراوا السؤال وتكتبوا القانون قدامكم وتطلعوا من السؤال المعطيات اللي هتحطوها في القانون وتحلوا بيه، بس مش اكتر بجد. ويعني في مدرسين كتير عاملين له ملخصات او فيديوهات اللي هو لما كامله على اليوتيوب، تقدروا ان انتوا تشوفوها على طول وتدخلوا بقى تحلوا على الفصل كامل. وفتره المذاكره بتاعت بالليل هناخد يونت 4 في الانجليزي، وبكده نكون احنا خلصنا الفيزياء وهي اول ماده معانا تخلص. وطبعا الماده اللي بتخلص معانا بنبتدي ان احنا كل يوم او يومين كده نبتدي ان احنا نحل فيها امتحان، او حتى لو هنحل صفحه واحده بس ان احنا نفكر نفسنا بالماده، لان ما نكونش راجعناها وبعدين نركنها، لا احنا راجعناها ولميناها وبقينا تمام فيها الحمد لله، نفكر نفسنا كل شويه بقى بحل امتحان، بحل شويه اسئله بتاع مش عارف ايه من اي حته. لو عايزين تبتدوا تحلوا امتحانات عادي مفيش مشكله. شايفين ان انتوا لا عايزين تاجلوا حل الامتحانات شويه، ابتدوا بقى مثلا ان انتوا حلوا في الاسئله القديمه اللي كانت جوه الكتاب، او هاتوا اسئله من على اليوتيوب او من على اللي هي القنوات اللي على التليجرام اللي بتنزل اسئله. المهم ان انتوا تشغلوا نفسكم دايما في اسئله الماده دي عشان ما تنسوهاش.
اليوم اللي بعد كده هنبتدي ان احنا نكمل البلاغه، فهناخد الاسلوب الخبري والتوكيد والقصر. انا عارفه ان هم مش اسهل حاجه برده ان هم يتاخدوا لاول مره، بس هم بجد يعني معلوماتهم معظمها عارفينها قبل كده، لان احنا مثلا لما كنا في اولى ثانوي معظم المدرسين كانوا بيشرحوا لنا اصلا الحاجات دي، لان هي كانت بتيجي في الاسئله. تمام، فمجرد بس ان احنا هنذاكرها من الكتاب، ولو برده اي حاجه ناقصانا نشوف الشرح بتاعها، فالموضوع مش صعب خالص وهم اصلا سهلين. بس برضو عشان لو الموضوع تقيل عليكم شويه ان انتوا واخدين 3 دروس عربي في مره واحده، فده طبعا هيكون في فتره المذاكره بتاعه الصبح. فتره المذاكره بتاعه بالليل هناخد فيها درسين فرنساوي بس، او اي لغه تانية عامه. يعني انا بتلخبط وبقول فرنساوي لان انا باخد فرنساوي. اليوم اللي بعديه هناخد الادب كله. انا شايفه بصراحه ان الادب يعني اصح حاجه فيه ان هو يتاخد على بعضه، ما نقعدش بقى نقسمه لدروس، لان هو كله حفظ. تمام، فلازم احنا نقعد نحفظه مره واحده على طول عشان يثبت في دماغنا مره واحده. هي دي نظريتي بصراحه في الحفظ، ان انا لو عايزه الحاجه تثبت في دماغي بحفظها على بعضها مره واحده، فاهميني؟ فيعني برضو لو انتوا حابين تقسموه على كذا يوم براحتكم، او على حتى على كذا فتره في النهار، مش شرط تقعدوا تخلصوه في قعده واحده، بس المهم ان هو يخلص ورا بعضه عشان يثبت في دماغكم كده باذن الله. وبكده نكون احنا خلصنا العربي، وزي ما اتفقنا الماده اللي بنخلصها بنقعد بقى بعديها في الايام اللي جايه بنحل عليها امتحانات، والحل حرفيا مش هياخد مننا ربع ساعه يعني. وباذن الله في الفتره بتاعت بالليل هناخد يونت 5 في الانجليزي. نبدا ماده جديده بقى، فهنبدا اليوم اللي بعديه باذن الله في الكيمياء. هناخد اول درسين اللي هم لحد النظريات، يعني هناخد النظريات كمان معانا اللي هم يعتبر تقريبا نص الباب الاول. تمام، وبالليل هناخد ثالث درسين فرنساوي اللي هو الدرس يعني الاخير واللي قبل الاخير. وبكده نكون برضو خلصنا الفرنساوي او اللغه الثانيه، ونبتدي بقى ان احنا نركز في باقي المواد. ومش محتاجه اقول ان احنا برضو هنبتدي ان احنا كل فتره نحل عليهم اسئله عشان ما ننساش. تاني يوم هناخد رابطه التناسقيه ورابطه الفلزيه لحد نهايه الباب الاولاني في الكيمياء يعني. وبكده نكون خلصنا الباب الاول واللي هو يعتبر فيه كل يعني خلاصه المنهج. الباب الثاني باذن الله سهل، هو محتاج بس شويه حفظ، بس سهل ما تقلقوش. بالليل بقى في فتره مذاكره بالليل هناخد اول درسين في الاحياء اللي هم الاخراج في الانسان. هنخلصه كله لان هم زي ما بقول لكم مرتبطين ببعض، فانا بحب اخد الحاجات المرتبطه ببعض مع بعضها. وبالمناسبه على فكره الناس اللي هتسالني في الكومنت هو انت بتمشي على الجدول ده او هتمشي على الجدول ده، انا يا جماعه زي ما قلت لكم الجدول ده للناس اللي لسه بتبدا. انا الحمد لله كنت يعني شايفه اللي ورايا من اول السنه، فمش محتاج ان انا ابتدي اقسم الدنيا يعني بالشكل ده، بالشكل اللي هو يكون بطيء شويه كده بالنسبه لي الصراحه. يعني احس ان انا باخر نفسي على الفاضي، فاهمين؟ لكن انا يعني اللي هيمشي على الجدول ده مش هيتاخر، لكن انا مش محتاجه ان انا اخر نفسي بالشكل ده. انا يعني عندي القدره ان انا الريتم بتاعي يبقى سريع شويه الحمد لله، عشان كنت منظمه نفسي من اول الترم برده، مش عشان انا يعني خارقه، فاهمين؟ فهبتدي ان انا هحاول. انا بصراحه برده ما بحبش امشي على جداول ثابته، انا بحب اشوف النهارده انا حابه اخلص ايه وبخلصه النهارده وخلاص، وتاني يوم بقى نبقى نفكر هنعمل ايه. تمام، بس عامه يعني عشان برضو الناس اللي هتكون عندها استفسارات عن الطريقه اللي انا هعملها، فهي الطريقه اللي انا قلتها في اول الفيديو خالص للناس اللي متظبطه، ان هم كل يوم ولا حاجه ياخدوا لهم ماده يخلصوها ويدخلوا يحلوا عليها امتحانات وخلاص كده هيبقى 100 والوقت اللي هيضيعوه في ان هم يذاكروا من اول وجديد لا هم يستثمروه في انهم يحلوا، لان هم كده كده مذاكرين كويس الحمد لله. اليوم اللي بعديه هناخد الاخراج في النبات اللي هو اخر درس في الفصل الاول، والاحساس في النبات برضو اللي هو اول درس في الفصل الثاني، فاهمني؟ لان هم اصلا الاثنين بيتكلموا عن النبات، فنخلص من النبات مره واحده كده، لان انا اصلا بكره الدروس اللي بيبقى فيها نبات عامه في الاحياء. ده غير ان هم زي ما بقول لكم نبات زي بعض وهيبقوا درسين ورا بعض يعتبر. وفي فتره المذاكره بتاعت بالليل هناخد يونت 6 في الانجليزي، وبكده نكون برضو فنشنا الانجليزي. اليوم اللي بعده هناخد الدرسين اللي بعد كده في الاحياء اللي هم بتوع تركيب الخلايا العصبيه والجهاز العصبي والكلام ده كله، والدرس بتاع السيال العصبي. والدرس بجد بتاع السيال العصبي يا جماعه انا سمعت عنه كلام بشع اول ما دخلت ثانيه ثانوي، وانه اصعب درس في الحياه و هو مش هنكر ان هو درس، يعني مش هقول ان هو درس يعني سهل ميه، بس برضه هو مش درس بالصعوبه اللي هي. وبجد بجد احسن حد فهمت منه الدرس ده واحسن حد مبسط الدرس ده في طريقه الشرح هو مستر احمد الجوهري. فبجد لو انتوا عندكم اي مشكله في الدرس ده شوفوا الشرح بتاعه للدرس ده، وبجد مش هتحتاجوا اي حاجه تاني بعدها. بيفهمكم وبيحفظكم في نفس الوقت ازاي تقدروا ان انتوا تحفظوا امتى البوتاسيوم بيدخل وامتى الكالسيوم بيطلع، مش عارف ايه، بيحفظوا لكم بطريقه قصه لذيذه جدا. في فتره المذاكره بتاعت بالليل بقى هنبتدي في الوحش الكبير اللي هي الرياضه، اللي هي اكبر ماده عندنا، واللي اصلا اكيد كلكم دلوقتي كنتوا بتسالوا هو انا لسه ما جبتش سيرتها لحد دلوقتي. زي ما بقول لكم يا جماعه انا بحب اخلص الماده على بعضها، تمام؟ فانا كنت راكناها للاخر عشان هي يعني نختم بيها اول حاجه يبقى خلاص ارتحنا منها. ده غير ان هي زي ما بقول لكم محتاجه تتاخد ورا بعضها، فانا محتاجه ان انا اكون قبلها خلصت كميه مواد معينه مجرد ان انا بحل فيهم بس زي ما بقول لكم كل يوم امتحان ولا امتحانين عشان افكر نفسي بيهم، واكون فاضيه بقى للرياضه ان انا اذاكرها باذن الله. ففي فتره المذاكره بتاعت بالليل انا عارفه ان هم هيكون تقيل شويه، بس هي الدروس دي ليها علاقه ببعض، ولو انتوا بجد بجد اجتهدتوا وعزمتوا كده ان انتوا ان شاء الله تخلصوهم هتخلصوهم. والمطلوب منكم باذن الله ان انتوا تبداوا في المتتابعات وتخلصوها لحد المتتابعه الهندسيه اللي هم تقريبا حوالي خلينا نقول 4 دروس او 5 تقريبا، يعني 4 على فكره.
وبقول لكم معظمهم مرتبطين ببعض. وحلاوه المنهج ده او الوحده الاولانيه بالذات ان هي معظمها مرتبط ببعضه، وقوانينها تقدروا تحلوا اصلا، يعني قوانين الدرس ده ممكن تحلوا بيه في الدرس ده، قوانين المتسلسلات ممكن تحلوا بيها في حاجات تانية وهكذا يعني. فخلينا لحد المتتابعه الهندسيه لان هي حوار برضو لوحدها شويه، فهي خلوها لوحدها. اليوم اللي بعد كده في فتره المذاكره بتاعه الصبح هناخد الباب الثاني في الكيمياء، وهو بجد زي ما بقول لكم هو سهل ما تقلقوش. الفكره بس ان انتوا تنظموا، لو تعرفوا بجد تجيبوا ورقه وقلم وتكتبوا المعلومات المهمه بس، المعادلات المهمه، ده بيعمل ايه وده بيعمل ايه، وكل الهري اللي في النص ده اعتبروا نفسكم مش شايفينه، اقراوه بس كده وخلاص. لكن المعلومات المهمه والحاجات اللي بتيجي في الاسئله هي اللي تكتبوها. لو لقيتوا اي مدرس عامل مذكره او ملخص للكلام ده، حاولوا ان انتوا تطبعوها وتذاكروا منها هي الكلام ده بس، اللي هو بيبقى مثلا ملخص للباب كله في صفحه ولا صفحتين، وبجد هو ده اللي انتوا هتحتاجوه. ما تقعدوش بقى تحفظوا في كلام على الفاضي. فتره المذاكره بتاعت بالليل واللي هي هتكون زي ما اقول لكم تقيله شويه، لان احنا خلاص بدانا ندخل في الجد وحرفيا يعني احنا كده هنكون وصلنا لليوم تقريبا الكام، ال 12. فاحنا هيكون برضو بدانا ندخل في الامتحانات، فعايزين نشد بقى عشان نلحق نخلص بدري. وعلى فكره بجد لو انتوا في الايام دي قدرتوا ان انتوا مثلا تخلصوا كميه اكبر وعايزين تدخلوا على اليوم اللي بعده مثلا تاخدوا منه، فده هيوفر معاكم يوم او يومين وهكذا وهكذا. ده يبقى طبعا احسن بكتير، لان انتوا محتاجين على قد ما تقدروا ان انتوا تخلصوا مراجعتكم في وقت اقصر عشان توفروا وقت للحل، لان الحل اهم طبعا. فزي ما قلنا في فتره المذاكره بتاعت بالليل هناخد تكمله الفصل اللي هو بتاع المتتابعات، اللي هم هيبقوا درسين، المتتابعه الهندسيه والمتسلسله الهندسيه. المتتابعه الهندسيه زي ما بقول لكم حوار شويه، بس محتاجين بس ان انتوا تعرفوا الاساسيات وازاي ان انتوا الكلام اللي بيبقى مكتوب اللي هو حرفيا بيقعد يحكي لكم قصه، ومحتاج منكم ان انتوا تطلعوا له قانون تحلوا بيه. فهي دي التركه، بس لو عرفتوا توصلوا ازاي توصلوا للقانون او ازاي توصلوا ان انتوا تحولوا الكلام المكتوب ده لكلام رياضه، خلاص الدنيا اتحلت معاكم باذن الله. المتسلسله الهندسيه سهله ما تقلقوش، بس انا حطيتهم ورا بعض عشان هم يعني شبه بعض وهم اصلا ورا بعض يعني في المنهج. بعد كده هنبتدي ان احنا خدنا الدرسين دول وخلصناهم، ناخد برده بريك شويه بعدهم، لان يعني اصلا طبعا انا بقول لكم برده المذاكره او المواد دي كلها انتوا مش هتاخدوها ورا بعضها. يعني انا مثلا مش بقول لكم فتره الصبح ذاكروا اسلوب التعجب واسلوب الاختصاص يبقى هتقعدوا في مره واحده تاخدوهم، لا عادي ممكن في ساعه تذاكروا اسلوب التعجب بعد كده تاخدوا بريك 10 دقائق ولا ربع ساعه بعد كده تذاكروا اسلوب الاختصاص وهكذا، فاهمين؟ فبعد ما نخلص المتتابعات هنبتدي ان احنا ندخل على التفاضل، لان هو سهل ومعظمه افكار ثابته. فهناخده من اول درس فيه لحد الدرس اللي هو بتاع قاعده السلسله، لان هم دول كل الدروس برضو مرتبطين ببعض، ده غير ان هم بجد سهلين ما تقلقوش. اليوم اللي بعديه هناخد حساب المثلثات. بجد حساب المثلثات يا جماعه هو عباره عن ان انتوا تحفظوا القانون وتطبقوا فيه بجد، فالفكره كلها حفظ قوانين. هاتوا لكم ورقه واكتبوا فيها كل القوانين بتاعه حساب المثلثات، ولما تدخلوا تحلوا باذن الله تبصوا في الورقه دي، ومن كتر الحل وبصوكوا في الورقه هتحفظوا القوانين ما تقلقوش. وطبعا الرياضه كلها حل، يعني انتوا مثلا بتاخدوا الدرس مثلا مش شرط ان انتوا تقعدوا بقى تشوفوا الدرس اللي هو بيبقى مشروح في ساعه ولا نص ساعه، لا هو المدرس بيشرح الدرس في اول مثلا 10 دقائق ربع ساعه نص ساعه حتى في الحصه، والباقي بيبتدي ان هو يحل اسئله. فحاولوا ماشي ان انتوا برده لو عايزين تشوفوها بيحل تعرفوا الافكار بتيجي ازاي، بس مش شرط تشوفوا الحصه كلها. حاولوا ان انتوا بس تاخدوا الاساسيات بتاعه الدروس، وبعد كده في الحل باذن الله هيجي معاكم لو انتوا قعدتوا تحلوا مع نفسكم، او لو انتوا باذن الله حليتوا بعد كده في الامتحانات. لان برده الرياضه انا كنت بتوتر منها قوي في الترم الاول ومفكره اللي هو ايه كميه الاسئله دي كلها، هل انا المفروض ابقى مجمعه كل الافكار دي؟ وبعد كده رجعت بقى جيت في المراجعات لما ابتديت حليت الكراسه اللي هي بتاعه المعاصر بتاعه الامتحانات، فلقيت ان الاسئله بتبتدي تتكرر، وحرفيا الاسئله او افكار الاسئله اللي كانت بتتكرر دي هي دي اللي جت في الامتحان. لكن بقى اسئله المتفوقين واقعد اشغل بالي بيها او اشغل بالي باي حاجه ثانيه، الزيادات والاسئله الكتير اللي بيكون بال80 وال50 سؤال، ده يعني مش شرط ان انتوا تحلوا كل ده بصراحه. اهم حاجه يكون معاكم الاساسيات وبتعرفوا تحلوا. ده في الفتره بتاعه الصبح. في الفتره بتاعه بالليل هناخد الدرسين اللي هم بتوع التباديل والتوافيق، لان هم مرتبطين ببعض. هم مش هقول لكم ان هم اخف حاجه، هم برده زي ما بقول لكم محتاجين ان انتوا تعرفوا او يبقى عندكم مهاره ان انتوا الكلام العربي تحولوه لكلام رياضه وتعرفوا، وساعتها هتعرفوا تحلوا، فاهمين؟ فبرده انا مستر لطفي زهران بصراحه في الرياضه انا متابعه معاه كويس جدا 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 تحفه. مستر برده حسام ميرا كنت متابعه معاه في اول السنه، بس الفكره ان هو الشانل بتاعته حصل فيها مشكله، فالفيديوهات بتاعه الشرح اتمسحت، فابتديت بقى انا دلوقتي مكمله مع مستر لطفي زهران. وبرده في المراجعات برده ان شاء الله هشوف معاه. كل ده طبعا على اليوتيوب، لو حابين تشتركوا منصه برده براحتكم، بس يعني المنصه دي كان ممكن تشتركوا فيها من اول السنه. اليوم اللي بعد كده واللي هو هيكون اليوم اللي قبل الاخير، فحاولوا انتوا تشجعوا نفسكم كده وتصبروا نفسكم. طبعا كل يوم مثلا تكسلوا فيه تذاكروا او كده، حاولوا انتوا تشجعوا نفسكم على قد ما تقدروا، واعرفوا باذن الله ان كل مجهود هتبذلوه ربنا يعني هيكرمكم بيه. لما تقلقوش تقعدوا تقولوا طب انا هتساوي باللي بداوا من اول السنه وبيذاكروا وبينزلوا دروس وانا لا، هو ربنا في الاخر بيجازيك على مجهودك انت، مالكش دعوه بغيرك عمل ايه وغيرك عمل، مالكش دعوه، وما تسالش صحابك انتوا وصلتوا فين او انتوا رجعتوا ايه او انتوا عملتوا ايه. دي برده معلومه مهمه جدا. نحاول نركز في نفسنا، خلينا في نفسنا ندعي ربنا ونبقى عارفين ومتاكدين ان ربنا ان شاء الله مش هيضيع تعبنا ولا مجهودنا.
ففي اليوم اللي قبل الاخير باذن الله في فتره الصبح هناخد الباب الاول تطبيقيه، لان هو معظمه مرتبط ببعضه، والتطبيقيه بجد يعني مش محتاجه ان احنا نشغل دماغنا بيها قوي. هي بس الفكره على فكره اصلا لو انتوا اخدتوا بالكم معظم قوانين التطبيقيه هياها القوانين اللي احنا كنا بناخدها في الفيزياء في الفصل في قصدي في الباب الاول في اولى ثانوي، فاهميني، في الترم الاول كمان. فبجد هي يعني حاجات تعتبر متكرره او حاجات بناخدها قبل كده، بدل ما كنا بناخدها بالانجليزي هنبتدي ناخدها بالعربي، اللي هي القوانين بتاعه معادلات الحركه وقانون الجذب العام والكلام ده كله. فهي حاجات بجد واخدينها قبل كده، الفكره بس ان احنا هنحفظ القوانين ونعرف برده ازاي نطبق عليها وخلاص. وفي فتره المذاكره بتاعت بالليل هناخد باقي التفاضل اللي هو من بعد قاعده السلسله لحد التكامل، وبجد كلهم دروس سهله. هي الفكره بس اللي ممكن يكون فيهم تقيل شويه هو التكامل، ان هو عليه افكار كتير، كل فكره ازاي تطلعوا مثلا ازاي تفكوا الاقواس ازاي، فده برده هيبقى كويس معاكم جدا لو انتوا اصلا متاسسين وعارفين ازاي بنفك الاقواس، ازاي مثلا لما يبقى قص تحت بالموجب نطلعه فوق بالسالب وهكذا، ازاي بس يعني هو ده كل اللي انتوا محتاجينه. تمام. اليوم الاخير اليوم المنتظر هناخد في فتره المذاكره بتاعه الصبح الباب الثاني تطبيقيه اللي هو الباب بتاع الاحتمالات، وهو بجد سهل جدا ما تقلقوش. محتاج بس ان انتوا تحفظوا الرسومات لان هي ساعات بتيجي، تحفظوا برده ازاي تحولوا او الكلام الحاجات الكلاميه او الكتابيه ازاي ان احنا بنحولها لكلام رياضه عشان نعرف نحل. وفتره المذاكره بتاعت بالليل هناخد اخر درسين في الاحياء اللي احنا اصلا كنا بقالنا 3 ايام ولا حاجه ما بنذاكرش احياء، بس عشان نقدر ان احنا نلم الرياضه. وهناخد اخر درسين اللي هما الجهاز العصبي المركزي والجهاز العصبي الطرفي، وهم سهلين جدا كلهم معظمهم كلام حفظ، فهنحفظ بس الدنيا وكل حاجه هتبقى تمام معانا باذن الله. فبس كده هو ده كان فيديو النهارده. انا حاسه ان الفيديو طول مني شويه بس هحاول اقصره على قد ما اقدر، اي كلام حسيت ان انا رغيت فيه هحاول ان انا اقصره عشان بس تقدروا انتوا تستفادوا من الفيديو وتطبقوا كل حاجه فيه باذن الله. يا ريت لو انتوا كان معاكم ورقه وقلم زي ما قلت وتكتبوا ورايا عشان تكونوا خلاص بقى عندكم خطه ثابته، وباذن الله من اول النهارده كمان تبتدوا فيها، ما تاجلوش اي حاجه لان انتوا بجد محتاجين كل يوم، لان زي ما بقول لكم كل ما تقدروا انتوا تخلصوا مراجعه بدري ده هيوفر معاكم وقت في الحل، والحل طبعا مهم جدا زي ما اتفقنا. فبس كده يا رب الفيديو يكون عجبكم. لو عندكم اي اسئله تانية او اي حاجه تانية انا ما قلتهاش في الفيديو اكتبوها في الكومنتس. وبرده بالنسبه طبعا لطلبه الادبي فانا بجد يعني ما اعرفش اي حاجه في منهجكم، يعني بالنسبه للغات فانتوا معانا فيها فحاولوا انتوا تمشوا بنظام اللغات ده، لكن المواد الادبيه التانية انا بجد ما اعرفش فيها اي حاجه. فلو اي حد من ادبي يقدر ان هو يكتب لنا في الكومنتس، او لو عنده اي مصدر اي جدول اي حد فيديو مثلا لحد تاني حتى عامل جدول الادبي يحطه في الكومنتس، وباذن الله كلكم تستفادوا منه. وبس كده، بحبكم واشوفكم في فيديوهات جايه. مع السلامه.